انت معرس ولا خاطب ولا مرتاح و célibataire؟ فما واحد حب طفله مزيانه يا اخي، مشى لدارهم باش يخطبها. يقول خونا: قعدت مع عائلتها واختها الصغيرة قعدت قدامي، واختها هذه كانت ازين منها برشا، كل ما نغزر لها نلقاها تتبسم تغمزني. وبعد نهارين جاني تليفون من اختها الصغيرة وقالت لي اجاني للدار urgent. خدمت الكرهبه وخرجت نجري ماشيلها. كيف وصلت للدار لقيتها لابسه حوايج مغرية على الاخر. تصدمت وسألتها: شفما يا اخي، لاباس؟ تبسمت وقالت لي: اعطيني 200 دينار، خذ مني ايش تحب. يا اخي قمت نجري وخرجت لكرهبتي، واذا بصوت يعيط في ظهري. يا اخي تلفت ورايا واذا بوها فرحان وقال لي: مبروك ولدي، نجحت في الاختبار. والحمد لله تو 3 سنين تعداو وحتى واحد ما في باله اللي انا كنت ماشي للكرهبة باش نجيب ال 200 دينار.